عن الروتانا اوتيل five star hotel، same series طبعا تبع ال golf area. نحن بتعرفوا عنا 68 branches بال golf area لروتانا اوتيل. بلبنان عندنا روتانا اوتيل، دائما بنشوف الارجان، ارجان ريزيدونس جاية مع الروتانا. هلا حاشرح عن الروتانا. في نحن عندنا two streets فينا نقول، عندنا تاش اوجا جادس اللي عم بتكون هون، وال highway التم E 6. Okay، هلا في عندنا two floors underground هن auto park عم بيكونوا، اللوبي عم بيكون تحت اللوبي، اللوبي عم بيكون هون، وتسعة وحدات تجارية عم بيكونوا كمان same concept، big brands ستاربكس وغيرها من البراندات العالمية. بعدين عم يجي عندنا 3 floors showroom، حيكون في luxury classic cars مثل هول cars يعني مرسيدس، جاكوار، فورد. حيكون في عندنا بس بالروتانا 3 floors luxury classic cars. هلا بعد تسليم ال projet حيجي نحن عنا هون من تاش اوجا جادس direct connection لهون، جزء من ال showroom حيتخصص auto park. حيكون عنا 5 floors auto park و3 floors showroom. بعدها بالطابق الرابع عم نشوف عنا terrace مع ال nature، عم بيكون عنا restaurant، عم بيكون عنا bakery كرمال جاتو ومخبز بالنهار يعني. بعدها عم يجي عنا بالطابق ال five الخامس عم بيكون عنا meeting room مساحتها 900 متر مربع بس للمؤتمرات الضخمة. بعدها مقسوم الروتانا لقسمين، عم بيكون اوتيل وعم بيكون اوتيل apartment. الاوتيل عم بيكون عنا 8 floors، من طابق عنا هذا السادس لل 13، سنترو هوتيلز by روتانا. طبعا كثير كثير مميز بالتصميم، عم بيكون ال facilities موجودين بالنص بالطابق 14، مقسوم لطابقين، طابق لل piscine وللجاكوزي، طابق ثاني لل fitness center لتحت. بعد عنا 17 طابق من 15 وفوق عم بيكون عنا ارجان ريزيدونس اوتيل appartement. عنا 153 appartement هون، 152 appartement بالاوتيل. هلا ال corners فينا نشوف ال appartement 2 plus 1 اخذ ال corners. عنا هاي ال corner 120 متر، 120، 153. هاي من هاي الطرف عم بتطلع على الباسم اكسبريس، على التيم highway، وبنفس الوقت على ال Mall of ستار. من هيدا الطرف عم بتطلع على الهوليداي ان، طبعا 100% glass. هلا بالنسبة لاستثماريا هو من اهم المشاريع اللي نحن ذكرناهم استثماريا، لانه نحن عم نعطي هون guarantee 2 years، عم بيكون عندنا في 2 years guarantee. مثلا عم بتكون برقم ثابت ال 81 1 plus 1 عم نعطي عليها بالسنة 20000 دولار، يعني بالسنتين 40000 دولار plus نحن المستثمر بيطلع له 2 weeks year، يعني كل سنة بيطلع له اسبوعين يقعد مجانا. اذا كانت غرفته busy فينا ناخذ غير غرفة available. هلا بالنسبة لل 120 طبعا عم بزيد الرقم، عم بيكون 120 25000 دولار، 153 29000 دولار بالسنة. طبعا من بعد ال 2 years حيكون في عندنا pool system. نحن كاصحاب اموال او كعنا نحن هون استثمرنا بالروتانا، حيكون في عندنا مثل اسهم sharing system. فشو حيطلع من التجاري، شو حيطلع من عندنا من showroom، شو حيطلع هون من restaurant، من الخدمات الاجتماعية، من facilities، حتتقسم pool system على قيمة العقار او كم square meter عندنا بالروتانا. That's all for روتانا actually. وال best investment in my opinion حيكون روتانا.